سعادة المحافظ ولجنة الإصلاح وأهالي العلاء في ضيافة أهالي الملك بعد الصلح الذي تم. مرحبا بالجميع، تابعوا معنا التغطية. سلمكم الله. كيف انتم جميعا؟ سلمتوا. كيف انتم؟ الله يحييكم. الله يسلمكم ابد. العلم سلامتكم. موعد منكم في هذا اليوم المبارك، احنا واخواننا في قبيله الاعلى والمشايخ القبائل اللي موجودين ولجنه اصلاح ذات البيت تتمه للصلح الذي حصل في الاسبوع الماضي، ولله الحمد والمنه. ونحن ان شاء الله نكتب الثمره الاخيره في هذا الصلح بفضل الله، ثم فضل توجيهات سيدي صاحب السمو الملكي امير منطقه عسير. وصلنا لكم ونسلم عليكم باستجابه لدعوتكم، والحمد لله على اللي صار من صلح وتتمه لهذا الصلح. حضرنا عندكم هذا اليوم وسلامتكم الجميع. حياكم الله جميعا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. من قبل ومن بعد ما في الحمد لله السلامات والاحترام والتمكين بين القبيلتين، وتولتها يوم ماجد ولجنة الإصلاح بهذا التدخل وهذه الزيارات المتبادلة. نسأل الله ان يتبادر وهذا لجنة الإصلاح وان يوفق اهل الاعلى وان يوفق الملك، واحنا شيء واحد والموضوع سهل جدا، واستقبال الجميع هذه الليله تبهج النفس، لا من صبيان اهل الشيخ ولا من الحاضرين، ونسأل الله للجميع التوفيق وصلى الله على نبينا محمد. كلنا رفاقة أخوان، كلنا إخوان، ولا بيننا حاجة، كلنا نمر بنفس الشيء، منافستنا كلها في خدمة الوطن والمواطنين، وطلباتنا عند الدولة والأرض عند الدولة، والحماية رفاقة أخوان وأرحام، وأنت بالنسبة للرجال أنت تاج راسي، وأنت رؤوس الأعيان كلهم. قاعد مسيرته أبو ماجد بتوجيه من سمو الامير سيدي الامير التركي حفظه الله، حضرنا لمقابلتكم، واحنا ما عندنا الا كل خير وسلامه الجميع. مرحبا ومسهلا، حياكم الله. يا مرحبا، الله يحييكم. مرحبا مليون. في مخيلتنا انه تركي بن طلال في مقدمتكم، وفي قلوبنا الواقع انه معنا في كل صغيره وكبيره. مرحبا مليون، الله يحييكم. تفضلوا تفضلوا، حياكم الله. ما نبغى نتعبكم، تفضلوا تفضلوا، حياكم الله يحييكم. يا هلا وسهلا، مرحبا عيد مصر. الله يا هلا وسهلا. حياكم الله حياكم الله. أخضرت وانبتت، هذه قلوب الرجال. إذا قابلوا الرجال الطيبين تحيا بمقابلتهم، وتحيا بشوفتهم، وتحيا بضيفتهم، وأنتم والله أنكم مثل المطر، وجهودكم تذكر وتشكر على مستوى المحافظة وعلى مستوى المنطقة. وجزاكم الله خير على هذا الإصلاح. احنا وجماعتنا على حقيقة شيء واحد، وبيننا وبينهم ما يلزم من عهد أجدادنا نسب وقبيلة وحمية وجدان الأولين. كانت إذا كبرت المشكلة بيننا وبين أي جزء من عليان من التهامة والحجاز يحلونها شيباننا ومشايخنا وتصير صغيرة. واليوم نحن في ظل حكومة الملك عبد العزيز رحمة الله عليه اللي وحد هذه الأرض وأمنها بعد خوف. كانوا جدانا يقولون لحقنا على الأولين، ما كانوا عندهم فلوس ولا أعطنا من الحكومة في بداية الحكم فلوس، أعطيتهم أمن وأمان. كانوا يقولون اللهم احينا في هذا الدين ومتنا في هذا الدين. والله هذا جدان الأولين أخلص منا للحكومة ومخلصين مع الحكومة، ونحن أعضاء وأسرة واحدة، ولازم المملكة هذه صارت أسرة واحدة وقبيلة واحدة. نحمد الله على هذا الأمن والأمان، نسأل الله أن يديمه وأن يديم حكامنا وأمرانا، وشكرا لكم على هذا الإصلاح، ومرحبا بجماعتنا الأعلى. مرحبا بهم ولوف، والله إن قلوبنا لهم يعني نقية،
وما بيننا وبينهم الا العلم الطيب، ولا نبغى في لا درحين ولا مستقبل، يصير بيننا احنا الا العلم الطيب ولا خلاف على شيء. بيض الله وجهكم وشكرا لمسعاكم محافظ ومشايخ ولجنه اصلاح وجماعه اللعنه، ومرحبا بكم ولو. تسلم الله يحفظك. تسلم تسلم. مرحبا مني. والله السلام عليكم. يعني لازم توردها معك يا شيخ عبد الرحمن. والله لازم توردها معك. طيب بتصل الحين. الشيخ علي بن محمد هذه البدء يقول حي الله الجميع ومرحبا ترحيب السير، حياكم الله جميعا. بداية الترحيب والتحايا من مشايخ قبائل الملك، يتفضلون. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا نحييكم جميعا باسم محافظنا وللإصلاح في المحافظة، نشكرهم جهودهم على ما قاموا به من هذا الصلح بيننا وبين جماعتنا الأعلى، واحنا شيء واحد حقيقة، ما بيننا والله أي خلاف، واحنا نعزهم ونقدرهم وهم أرحام وأنساب لنا، واحنا وياهم شركاء في كل شيء، ولا بيننا وبينهم أي شيء، ولكن يعني عارض بسيط وانتهى لله الحمد. فنشكركم جميعا من حضر مشايخ وأعيان من كل قبيلة، حياكم الله تحية السيد، يا مرحبا وسهلا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أقول كأن سمو الأمير سيدي تركي بن طلال في مجلسنا وفي قلوبنا، يمثله سعادة محافظة بالقرن أبو ماجد، نسأل الله أن يوفقه إلى كل خير. مرحبا ومسهلا بالجميع، مرحبا برؤساء الدوائر الحكومية، مرحبا بمشايخ القبائل، مرحبا بأعيان القبائل، مرحبا بأهلنا وأخواننا وأحبابنا قبيلة آل الأعلى، أهلا وسهلا بالجميع. الحقيقة المكان انشرح وبيتي تنور وجماعتي فردا فردا يرحبون بكم، والله الذي لا إله إلا هو لو فتحنا المجال إنهم يكونوا أغلبهم في خارج المكان، حبا وتقديرا واحتراما وليس تفاخرا، ولكن محبة فيكم ورغبة في ضيافتكم وإكراما لكم، فمرحبا ومسهلا، حياكم الله، أهلا وسهلا بالجميع. يتفضل الشيخ عبد الرحمن الخدعمي بكلمة موجزة، بعدها يبدأ برنامجنا، ثم يختتم الشيخ محمد بن طيب الله هذا البرنامج المبسط. حيا الله الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، فيما يبدو لي قد أديت ما علي أنا من الكلام في المسجد هناك، ما بقي إلا الدكتور ولا يصح أن نتحدث بين يديه وهو خير منا. ندع الكلمة ولا المشاركة له، فليتفضل. تفضل يا شيخ. معلش ابو معاذ البرنامج، معلش شيخ عبد الرحمن جزاك الله خير. شكرا شيخ عبد الرحمن، الله يحفظك، بارك الله فيك، يعطيك العافيه. معلش يغالب ان الشاعر لسان القبيله،
فلربما يمكن احنا ومشايخنا ما استطعنا أن نوصل ما في صدورنا وما نكنه لكم من محبة وتقدير واحترام لهذا العمل الجليل، إلا أن الشاعر يجسد ما في نفوسنا جميعا. نستفتح بالشاعر علي بن حامد العرياني، فليتفضل مشكور. مرحبا حيل يا ضيفان، والله يحييكم ترحيب الحي. يا لا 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 الحمد لله كل بنا خوان في ذا الوطن ما للتنازع مكان، جعل الله يديم الامن والامان، ما عاد باقي في ديارنا طوارف، الحكم واحد والديار واحده. الملك لله ثم لا السود، سلمان ومحمد وحنا جنود، وباسم القبائل كلها في عسير، نقول تسلم يا سمو الامير، اميرنا تركي عريب الاصول، مواقفك تعلو على كل قول، علمتنا يا امير بنا الصلاح، ينهي الخلاف وكل ما راح، وانت بطبعك تشجب التفرقه، وتبذل جهود الخدمه المنطقه، لله دعينا له بقوة يقين، إن يجعل أيامه شهور وسنين، ويوفقه للخير دنيا ودين، ويا مرحبا بك يا المحافظ هلا، منا لك التقدير والكالغلا، واللي معك نشمخ بشوفه شموخ، من لجنة الإصلاح ومن الشيوخ، باسم الملك عليان يا مرحبا، اعداد ما ذعذع نسيم الصبا، ويا مرحبا يا جرانا والحديد، واليوم هذا يعتبر يوم عيد، الود ما يلغى ولا ينترك، بين الأعلام ودعوى الملك، رفاقة وانساب وابن عموم، واهلو ربع ومن صلب عليان قوم، مهما تغاوينا ببعض الأمور، للحق ما ننقدم على النقا والمنهج المستقيم، واللي يسعى في الصلح وانهى الجدال، ترفع لها البيضاء بروس الطوال، الحمد لله كل بنا خوان، في ذا الوطن ما للتنازع مكان، جعل الله يديم الامن والامان، ما عاد باقي في ديارنا طوارف، الحكم واحد والديار واحده. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. طبعا صوتي متغير لان المعدة عندي متغيره، فلا تؤاخذوني بصوتي. معذور. زي ما قالوا المتكلمين، انتم جيتوا يا الملك هذا الثلاثاء عندنا، وانتم جيتوا عند اخوانكم وربعكم واهلكم، وهذا ما في شك. واحنا الليله جينا حسب طلبكم، عند الاخوان وعند الاهل وعند القبيله، وهذا ما في شك.
بالنسبة للطلبات ومنافستنا فهي منافسة شريفة، ما هي منافسة ملكية، ولكنها منافسة شرعية حكومية إدارية تنفيذية مالية من الدولة، والحمد لله ما صار شيء، الأمور سهلة. وأنا قلت لكم لكن اللي معكم عندنا يوم الثلاثاء أن الأخوان في البيت يتهاوشون ويصلحوا، حنا أخوان ورفاقة ولا بد ننافس على شيء ما هو معروف، كل شيء معروف بيننا وبينكم ونحن رفاقة فيما مضى والآن. ونقول الله يحفظكم سيدي الأمير تركي بن طلال، والله يحفظ مليكنا المحبوب، والله يحفظ سمو ولي العهد اللي رفع رؤوسنا ونكس أعلام دول كانت ترفع أعلامها قبل أعلام السعودية. الآن أعلام السعودية ترفع قدامه. قولوا يا الله إن الله يحفظ ملوكنا، قولوا آمين في كل مكان وأي مكان، وأن يحفظ كل مسؤول يقوم في خدمة الدولة والوطن والمواطنين بإخلاص وتفاني. الله يحفظه ويوفقه في الدنيا والآخرة. نشكر سعادة محافظة الرجل الطيب اللي هو من قبيلة الطيبة ومن أصل الطيب ويسعى بالإصلاح، وهذا دين الرجال الطيبين السمحين. نقول من الآن ماشي خلاف الحمد لله، أمورنا كلها عند الدولة وتصرف للدولة على ما تحب وترضى. بسلامة الجميع. عبد الله فرح تركي العلياني الشعر النبطي وله مكانه في المجالس. تفضل عبد الله. الله يا من عش هشيم البساتين، عقب الظما بالغيث يا غالي الناس، تروي قلوب الصالحين المصلين وتسقي ديار المجد به عقب اليباس، وتدلنا للرشد والمنطق الزين وتعيننا للخير في كل نوماس، وانك تعز بلادنا والسلاطين اللي على نهج الشريعه بنساس. حكامنا لسعود حماية الدين صانوا البلد من كل خاين، وبلاس اللي يعاديهم يذوق الأمرين واللي يواليهم شرب صافي الكاس. حكامنا لسعود حماية الدين صانوا البلد من كل خاين، وبلاس اللي يعاديهم يذوق الأمرين واللي يواليهم شرب صافي الكاس. لموا شتات الشعب من فين لا فين، ولا عاد به من يشكي الضيف والباس. باسم الملك حياكم الله ملايين ترحيب الصادق من الراس للراس. يا مرحبا يا ربعنا اهلا وسهلين، ترحيب ما له عد من قلب واحساس. حنا لكم مهما حصل بيننا البين، وانتم لنا يا ربعنا ذخر والباس. باسم الملك حياكم الله ملايين ترحيب الصادق من الراس للراس. يا مرحبا يا ربعنا اهلا وسهلين، ترحيب ما له عد من قلب واحساس. حنا لكم مهما حصل بيننا البين، وانتم لنا يا ربعنا ذخر والباس. احلف يمين دين النماريبه على قب الافراس، لو نختلف في الراي نبقى محبين والاسم واحد ما لها الحد وقياس. عليان ربعي يا رجال المسلمين، نقالة البندق ولباس طاس السلم، عادات الرجال الموامين والصلح ميزة كل طيب. وقرناس أميرنا تركي جهوده براهين بن طلال إلى الأمداح نبراس. السلم عادات الرجال الموامين والصلح ميزة كل طيب. وقرناس أميرنا تركي جهوده براهين بن طلال إلى الأمداح نبراس. تشكر جهوده في جميع الميادين، أفعالها من الخير ما هي بتنقاس. والأنسى بن عامر والشيوخ الكريمين واللي سعوا في الصلح من كافة الناس، وصلوا على محمد ختام النبيين. إعداد ما دعا من الغرب والإسناس وسلامتكم جميعا. شاعر ولد شاعر، ولد عبد الله بن مسفر الأعلى العلياني الشاعر المشهور. أنا عارف، أنا بقول أبوه عبد الله بن مسفر، فاحنا الآن مع ولده محمد بن عبد الله بن مسفر يلقي قصيدة. طول عمرك يبارك فيك ومسك جميع عندنا مشاركة، وإن شاء الله نتنال على رضاكم جميعا.
سلمكم. لا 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 يا لا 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 كلنا عيان ولا اسم والجد واحد ما تفرقنا العواصف وتلعب بنا لا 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 ما تفرقنا العواصف وتلعب بنا بسم الله نبدأ بها قبل قيلان وقول والصلاة على أشرف الخلق طه الرسول يا سلام الله سلاما يا عم الحضور نابع من طيب نياتنا والصدور سلمكم. نابع من طيب نياتنا والصدور باسم ابو منصور شيخان ودعوى يزيد عليكم زود. باسم ابو منصور شيخان ودعوى يزيد باسم لا يا ربعي بسلم وعيد على المحافظ والمشايخ ومن كاهنا كلكم ونعم وتاجا على رؤوسنا وثني التسليم الأعمى وبدعوى الملك قيث بن تركي وبلام لس جيش الملك قيث بن تركي وبلام لس جيش الملك كلنا جينا رضاكم وفي قدركم وانتم اخوانا لنا ونحن اخوانكم والتسامح والرضا الله اكبر والتسامح والرضا منفعه للرجال والتسامح والرضا منفعه للرجال حتى لو كانت ثقالا مثل الجبال نحمد الله ما حصل بيننا اي خلاف الدعاوي كلها هينة وخفاف كلنا عليان ولا اسم والجد واحد ما تفرقنا العواصف وتلعب بنا لا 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 يا لا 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 والمحافظ عاش من دوبله لا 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 والمحافظ عاش من دوبله كأنكم ما كنتوا رطبوا ارفعوا صوتكم اقول ارفعوا الصوت كلكم ما شلتوا الا الطرف عشمير المنطقة عاش عشمير المنطقة عاش اللي يرعانا بحكمه ورايه والمحافظ عاش من دوبله لا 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 والله لما تسلوا لانكم ما تعصوا هذا اسمع الكلام عشمير المنطقة عاش يقول بيرفع الصوت خلاص عشمير المنطقة عاش اللي يرعانا بحكمه ورايه والمحافظ عاش من دوبله لا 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 عاش من دوبله عشمير المنطقة عاش اللي يرعانا بحكمه ورايه والمحافظ من دوبله لا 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 والمحافظ عاش من دوبله سلامتك بيض وجهه بيستاهلون ولاة امرنا ويستاهل محافظنا. احنا الان حقيقه ما شاورنا ولكن احنا مع احد ابناء المحافظه العزيزه علينا التي تزخر بالاعلام والاعلاميين وتزخر بالشعر والشعراء وتزخر بالرجال اللي هم هامات وقامات كبار ورجالات دولة. اسمحني أقدمه اللي هو الإعلامي الدكتور نايف العلياني يتحفنا بكلمات حلوة فليتفضل.
الخير وحياكم الله عد من حياكم عند ربعنا أهل الملك، أهل كرم وأهل جود وأهل خير وأهل فزعة، بيض الله وجيههم، استقبلونا واتحفونا باستقبالهم واكرمونا. ما هي بغريبة عليهم، ما هي بأول مرة ولا هي بثاني مرة ولا هي 100 مرة. كثر الله خيرهم رحم الله والديهم. باسم الأعلى أبو محمد تكلم، وأيضا أبو حنش موجود، هم أكبر مني ووالدي والجماعة كلهم أقدر مني وأكبر مني وأفضل مني، لا في فصاحة اللسان ولا في الفقاهة في القول، ولكن أبو حامد هذا أستاذ لي ولا أقدر أرده، ولا في شيء بقول لكم إياه غريب عليكم. اللي نبغى نقول أن نبغى كلنا نتكاتف أن ننمي هذه المحافظة بقدر المستطاع، خاصة الشباب، الناس اللي موجودين في وظائفهم، معلمين، أيضا الشباب اللي موظفين في مؤسسات. المحافظة هذه منا وإلينا. المسؤولين الموجودين مجتهدين بيحاولون قدر المستطاع أنهم يخلون المكان أحسن مما كان، ولكن تأكدوا أنهم لن يستطيعوا أن يعملوا لحالهم بدون تكاتف مجتمع مع هؤلاء المسؤولين. ما راح يقدرون ينجحون النجاح اللي تبغاه منهم الدولة. حيجتهدون، حيفتحون كل الملفات، حيحاولون يقدمون بنية تحتية للمحافظة بقدر المستطاع، ولكن بدوننا لن ينجحون، لأن الخدمة لنا حنا، وحنا اللي نستفيد من هذه الخدمة، وحنا اللي بنراعي هذه الخدمة. فأرى أن الجميع يتكاتف مع سعادة المحافظ، مع مدراء البلديات، مع مدراء المؤسسات قدر المستطاع. أيضا نقدم طلباتنا بكل اقتدار، نفكر في الطلب قبل ما نقدمه، ونشوف وش نقدم لهم. في تفاصيل داخل القرى الناس ما تعرفها، ما يعرفها أصحاب القرية أو أصحاب المكان. المسؤول قد يمر عليك يشوفها مرة مرتين، لكن يمكن ما يعرف التفاصيل اللي احنا نعاني منها. فالمفترض ان كلنا نبادر، نقدم، نتعاون. مشكلة المحافظة ان في كل قرية تفتح على القرية الثانية، يعني الخدمة اللي بتصير في القرية تأكد ان القرية اللي بجنبها بيستفيد على طول، والجميع بيستفيد. فلذا لازم تكون قلوبنا سمحة، عقولنا منفتحة، الجميع يكون متعاون، نقدم طلباتنا بكل خلق رفيع، وايضا نقدم اقتراحاتنا. المسؤولين بيسعون، ايضا عندهم ميزانيات معينه، اشياء معينه، في مبادرات مجتمعيه، وفي كثير من الناس قدم هذه المبادرات. انصح نفسي اولا، اكيد اني ماني موجود في المنطقه، انا في الرياض، لكن مثلي مثل الشباب، شيباننا ما قصروا وشيخاننا ما قصروا، وقدموا اشياء كثيره علشان يخدمون. علينا الشباب مسؤوليه كبيره، وانا اول هذا الشباب. على كل واحد منا انه يسعى قدر المستطاع ان يقدم ما. انا والله اهيب بالجميع انهم يخدمون قراهم ويخدمون محافظتهم. في امر مهم دائما اسمع الامير تركي يقول محافظه القرن هي البوابه لمنطقه عسير، يعني كأنه يقول تراكم اول ناس بيشوفونكم اللي بيجي من برا. فاذا كنتوا على قدر من الاستعداد وبنيه تحتيه ممتازه وتشاركون المسؤولين، تاكدوا انه ما وراكم بيكون افضل واجمل. هذا اللي حبيت اقوله، واعذروني ما كنت مجهز اي كلام. شكرا لمحافظنا، شكرا لمسؤولينا، كثر خيرهم ربعنا الملك. آل الأعلى دائما مبادرين، ودائما يحاولون يطورون من قريتهم، وايضا يحاولون يطورون من القرى اللي بجنبهم. بيض الله وجهكم جميعا، وشكرا لكم. شكرا. الله يمسيكم بالخير ويحييكم جميعا. يا لا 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 يا لا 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 ابتدى ليلنا ليل الفرح والسعادة والسعد. يا الله اجعل لنا في جنة الخلد منزل ودار، فإنها خير ما يرجي به العبد من رب كريم. بعدها يا سلام الله عليكم، سلام فيها ماري عد من زار بيت الله وصلى وسلم على النبي. يا الله احفظ بلدنا واحفظ مليكنا ووليانا،
عهده واحفظ الأمن والإيمان وانصر جيوش المسلمين. راية العز مرفوعة شعار الوطن توحيد ربي كلنا سلمان سلمان بن عبد العزيز. باسمها لي عسير وباسمنا يا جميع الحاضرين نشكرك يا الأمير وندعي الله يطول في بقاك تركي يا أميرنا وحزامنا وانتباه بهموم. ومرحبا هايلا عند السيلاب اللي حاضر من كل قيف باسم دعوى الملك عليانا رحب تراحيب جزيله. مرحبا باسم شيخان القبيله وباسم عيانها. مرحبا يا محافظنا ابو سعيد راعي الوجه الابيض في ذمة انك عندنا غالي ومقدر. ومرحبا يا شيوخ شرفونا وزادونا سعاده من جميع القبائل. مرحبا هايلي يا عز الضيوف. ومرحبا بلجنة الإصلاح حيا لكم سالمين وغانمين. وبالأعلى نرحب ذنهم عندنا غالين والله يشهد الله على قولي ويشهد جميع الحاضرين. ثنانا شاي واحد من على عهد جداني وجدك نعلب واحد يرخص رفيقه وجاره وانسباه. ويا للعلا لكم عند الملك قادر وافي ومحاسب ما تضيع الشيم والطيب والجود ما بيني وبينك. للعلا وصبيان الملك من قبيله واحده وللعلا وصبيان الملك من قبيله واحده. يا لا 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 وللعلا وصبيان الملك من قبيله واحده وللعلا وصبيان الملك من قبيله واحده. سلامتكم الله يحييك ويحييك لسانك. جزاك شكرا شاعرنا علي بن صالح جزاك الله خير على هذه المسيره. الحقيقه العصر كف ولكن هذه القبيله قبيله لها ثقل ولها وزن بدون نقص من القبائل الاخرى. قبيله بالقرن الذي سميت المحافظه باسم هذه القبيله. قبيله عريقه فيها الشعر الشعراء وفيها المتعلمين والمثقفين وفيها رجالات الدوله. فمرحبا بهم في هذه الليله حبيبه حقيقه على قلوبنا جميعا. ما نعرف حقيقه من نرحب ومن نخلي ولكن هذه القبيله حقيقه احنا نسميهم قبيله بالقرن. لا شيباننا من يوم خلقناهم بالدول بالقرن دوله. فهم يستاهلون حقيقه. ودنا شيخنا وعارفتنا حسن بن محشي ان يتحفنا باللي عنده بارك الله فيه وجزاه الله خير بكلمه قصيده. كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله كما أسأل علينا من النعم التي لا تحصى ولا تعد. فلله الحمد والمنة حمدا يليق بجلاله ويرضي وجهه. ونصلي ونسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ونسأل الله العلي القدير رب العرش الكريم أن يحفظ ولاة أمرنا وأن يجازهم عنا ما يجازي المحسنين حفظ شعبهم وأمنوه. ونسأل الله لهم التوفيق والسداد. ونسأل الله أن يحفظ جندنا وأن ينصرهم وأن يكسر عدوهم من المكان. ونسأل الله أن يديم السعد ليلة الرفاقة، يديم المحبة والألفة
ويجزى ولا تمر خير الجزاء، لأنهم هم اللي عامة على الصلح ويحثون على الإصلاح وعلى التآلف وعلى العلم الغانم. نسأل الله العلي القدير لنا ولكم التوفيق، ونسأل الله أن يديم علينا وعليكم فضله ونعمته، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. كلمة وشكرا لمن شارك في بسيط، ومن توجيهات حقيقة كلمات الدكتور نايف، كلمات صراحة تكتب بماء من ذهب، انه فعلا يجب ان نكون في هذه المحافظه نتكاتف ويد واحده، ونعين المسؤول كمحافظ يعني ندعمه وندعم رؤساء البلديه ومدراء الزراعه باحترام الانظمه وتطبيق التعليمات حتى نصل الى الحاجه اللي تبتغيها الدوله الله يحفظها، وعلى راسها ولي عهد المملكه العربيه السعوديه الملك سلمان، وولي عهده الامير محمد بن سلمان حفظهم الله، وكلهم توجهاتهم لخدمه هذا الوطن والمواطنين. ابشر يا ابو ابشر يا ابو محمد. يا ابو ماجد ودا ودا يا سلام الله على ميرنا، يا سلام الله على ميرنا الذي يتعب على صيرنا ولا هل يطلبون الزيارة. يا ابو ماجد ودا ودا الله يمسكم بالخير جميعا. ويوفقنا وإياكم جميعا لما فيه الخير لأنفسنا وبلدنا ولديننا قبل كل شيء. كلمة في الحقيقة سعادة المحافظ ومن تقدم بالكلام يعني ما عاد يعقب عليه، خاصة أن سعادة المحافظ هو المسؤول وهو المتكلم رسميا واجتماعيا وباسم لجنة الإصلاح، فلا نعقب على مثله وعلى منكم الشرائط. ولكن هناك جانب معروف عند الجميع وقد يكون خفي خاصة على جيل الشباب، ألا وهو الانفراد بالرأي والاعتزاز به عند حصول الاختلاف في الأسر أو بين القبائل أو في المجتمع عامة. والشيطان أعوذ بالله منه ونستعيذ بالله منه يحاول أن ينفرد بالإنسان ويحاول أن ينفرد بالمسلم عن الجادة الصحيحة التي أرادها الله سبحانه وتعالى للبشر وبعث فيهم الأنبياء والمرسلين ليكونوا على المحجة البيضاء. ثم إن هناك من شياطين الإنس البعيدين عن هذا المجلس الكريم الجميل يريدون أن ينفردوا بالناس بعضهم عن بعض، إما وفي الغالب إنه لأغراض في أنفسهم، إما تكون شخصية، إما تكون قبلية، إما تكون اجتماعية، إما حتى من باب الحسد والغيظ وسعادتهم أن يروا الناس مشغولين ومتخاصمين ومتنافرين، وماذا فعلوا آل فلان وماذا قدموا آل فلان وماذا سيفعلون وماذا حصل في الدولة. ويحدث حتى في الأسرة الواحدة تريد أو يأتي من يريد أن يفرق بينهم، ينفرد بالأخ الأكبر، أنت لك الكلمة العليا، ينفرد بالشاي، ينفرد بالمتعلم، يقول أنت اللي فيك وفيك وفيك، ويحاول أن يدخله عضوا في فاسدا في الأسرة. ثم يأتي في القبيلة من يريد أن يختار واحد منهم أو اثنين أو ثلاثة أو مجموعة، فيحاول أن ينفرد بهم ويقول أنتم وأنتم لازم تصلحون القبيلة ولازم تفعلون وأنتم اللي يعني لا يعلى عليهم، حتى يخرب أو يحاول أن يحدث الشقاق على أهل الحكمة وعلى القدماء في العمل وعلى القدماء في خدمة المجتمع وفي خدمة القبيلة. ثم يأتي من يريد أن يخرب في البلد بالانفراد ببعض من أبناء البلد من الشباب. صلوا على النبي. الله يحييك. يقول فلاح القرقاح
فقدت ابوي فاخواني تعزوني، واخواني اكبر مني وكبروني، وانا اقول للملك اكبر مني وكبروني، ولا شيخنا واخونا الكبير يحلف انه ما يتكلم الان وهو اولى بالكلام مني. الله يحييكم، مرحبا ومسهلا بالشيوخ، مرحبا ومسهلا بالمشايخ، مرحبا ومسهلا برؤساء الدوائر الحكوميه خاصه ابو فيصل، وعلى راسم سعاده المحافظ، مرحبا بمشايخ القبائل واعيان القبائل، مرحبا بالاعلاء، تفضلوا على عشاكم الله يحييكم. حياكم الله، تفضلوا تفضلوا حياكم الله.